مرحبا المشاهدين الكرام، أرجو أن تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. فيديو جديد، موديل جديد. هذه التكشيطة مطروزة بالصقلي ومنبتة بالعقيق والحجر. هنا الطوق كلفي. عامرة سلطة نازلة. جليل افتحي جناب جناب تم مطروزين. شي حاجة رائعة. قفطان تا هو منبت بالحجر والعقيق. فتحة عنده هو الفتحة لقدام داير من التحت، تحت لا فيه لا فتحة في الجناب لا والو. أرجو أن نال إعجابكم، أرجو أن تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا، وشكرا لكم. كاين هذا الموديل هذا خفيف، فيه السفيفة رقيقة، العقيق والحجر، لازم كله بالحجر، يعني ماشي ثقيل، ماشي حاجة خفيفة. تمام الهبطة ديالو. دا عنده فتحة كبيرة، فينا هادي ولكن عندها فتحة كبيرة، عندها القميص خفيف، القميص ديالها خفيف، ما عندهاش القفطان، عندها قميص نص الطوق. فتحي حتى هما عامرين بالعقيق، فاش هي الزواق فيها العقيق، الزواق ديالها هو العقيق، حتى من لتحت، من الجبال التحتاني وقدامي راه فيه العقيق. الفتحي فتحي في الجناب. فيهم العقد والعقيق. فينا خفيفة وزوينة. هادي تكشيطة أخرى، موديل آخر، هذا موديل آخر، هذا الموديل ديال المرمى، هذا عامر وزوين، هذا شي حاجة زوينة كاع. هاد التكشيطة رائعة ديال النفس، عشاقين تكاشط، مناسبات، شي حاجة رائعة. هادي عندها كل في فيها يبان مزيان. شي ملاحظة قولوها، كاين شي حاجة خصني نديرها ماشي مشكلة، المهم خص لاحظوا عليا. الدار دقمان مرمى عريضة ومطروزة، موديل جديد هذا، يلاه ولا هذا موديل جديد، يعني آخر ما كاين في التكشيطة، آخر ما كاين. كانت المرمى كدار simple، دابا تسد هذا الطرز هذا جات واعرة، حجر عقيق، داكشي ناضي. الله يعز الصناعة التقليدية المغربية. دعمونا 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 باللايك والاشتراك، تشجيعا للصانع التقليدي المغربي، تشجيعا للصانع التقليدي المغربي. هانتوما هما السند، الا ما كنتو نتوما راه ما كاين والو. نتوما السند ديال الصانع التقليدي المغربي، نتوما اللي شجعونا باش نوصلها للعالم، الصناعة التقليدية توصل للعالم. انا حاجة. هادو هما الموديلات اللي صورت لكم، هما هادو، واخا ما مشدودينش مزيان، ولكن المهم هما هادو. التكشيطه حمراء، التكشيطه البيضاء. على فكرة هذوك الناس اللي كيسولوني على البيع، راه ما كنبيعش انا، راه كنخيط. انا عندي المحل ديال الخياطة، وملي غادي نكون نبيع انا غادي ندير البيع، ولكن ملي غادي نكون البيع راه غادي نحط لكم الرابط ديال الانستغرام في الوصف، ونحط لكم الرابط ديال صفحة فيسبوك، فيهم واتساب، فيهم يعني وسائل التواصل باش نتواصل معكم. الله يخليكم اللي كيقول لي البيع، راه الساعة باقي ما كنبيعش انا فقط كنوريكم الجديد، الموديلات الجداد، سمعتي. المهم ديالنا وهو نوصل القفطان العالمي، هذا ما كان. أرجو أن نال إعجابكم وشكرا لكم. دعمونا باللايك والاشتراك في القناة من فضلكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.